السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزملاء ديالنا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. بالنسبة للناس اللي كيسولونا على الطريق ديال ال magasin ديال حمزة تيك اللي كاينه في مدينة سلا الجديده، اليوم ان شاء الله عز وجل غادي نشرحوا للناس اللي غادي يكونوا جايين من هذه الطريق هذه، هذه الطريقة الاخوان، الناس اللي جايين من قنيطره، الناس اللي جايين من قنيطره جايين على الاتجاه ديال كازا. ملي كتكونوا جايين الاخوان كتلقاو اول بلاكه تما هي البلاكه ديال سلا الجديده، اول بلاكه كتلقاوها ديال سلا الجديدة كتجيبكم مع الطريق هذه. donc تبعونا ان شاء الله الاخوان، غادي نوريكم ان شاء الله عز وجل هذه الطريق هذه باش توصلوا عندنا لسلا الجديدة ملي غادي تدوزوا على بركة الله. donc كتلقاو هذا le rond-point هذا الاولاني كتفوتوه وكتدخلوا على اول مسجد غادي تلاقاو معاه، هو مسجد طيبة، كيتسمى المسجد ديال الفيلات ديال طيبة، هو هذا الاخوان اول مسجد غادي تدخلوا عليه، هو هذا مسجد طيبة. وغادي نمشيو نخليو على اليمين ديالنا وغادي نمشيو ان شاء الله تعالى مباشرة للامام على بركة الله. فهذه كتسمى la zone villa ديال مدينة سلا الجديده، هي هذه المنطقة اللي حنا فيها دابا، zone villa. حتى غادي تلقاو هاد le rond-point هذا، يعني غنمشيو غنديرو le rond-point ديالنا وغنمشيو على اليسار ان شاء الله تعالى مباشرة. voilà الاخوان، donc هنا غادي تلقاو البوسطه، بريد المغرب، ها هو على اليد اليمين ديالكم. نمشيو نيشان ان شاء الله تعالى مباشرة. donc غنبقاو الاخوان غادي tout droit المباشرة حتى غادي نلقاو هنايا على اليمين ديالنا واحد البريد بنك، ها هو على اليمين ديالنا la poste البريد بنك. غندورو على اليمين، غنخليو على اليمين ديالنا وغادي ندورو مع هذا الشارع الكبير هذا على اليمين. voilà donc ملي غندخلو مع هذا الشارع هذا غنمشيو معاه نيشان حتى نلقاو المسجد، حتى غادي نلقاو المسجد الكبير ديال محمد السادس. alors شنو غتكتشفوا؟ غتشوفوا على اليمين ديالنا هذا المسبح البلدي، المسبح المغطى الكبير ديال سلا الجديده، هو هذا باللون الاحمر. وهنا على اليسار ديالكم غتلقاو هذا الماتريكس ديال الرياضة، وكاين كذلك المسجد الكبير واكبر مسجد في سلا الجديده، هو المسجد ديال محمد السادس نصره الله، هو هذا المسجد الكبير ديال محمد السادس، وهذا على اليسار ديالنا. فال magasin ديالنا جا مقابل مع الباب الرئيسي الثاني ديال المسجد، فغنخليو المسجد ديالنا على اليسار وغادي ندورو على اليسار. كنظن من هنا غيبان لكم البلاكه ديال حمزة تيك، كيمكن لكم تشوفوها ان شاء الله تعالى من هذا المكان هذا مباشرة. فكندور على اليسار، كندور على اليسار وكنمشي مباشرة ان شاء الله تعالى. كما كتشوفوا البلاكه ديال اش فيها flash décodage، donc هذاك هو المحل. غادي نوقفوا قدام المحل كما كتشوفوا هذا المسجد على اليسار ديالنا، وهذا هو المحل ديالنا حمزة تيك، هو هذا المحل ديالنا حمزة تيك. فيه جوج ديال البلاكات، بلاكه حمزة تيك والبلاكه ديال سامسونج. ومرحبا بالجميع، مرحبا بكم ان شاء الله تعالى، غتكونوا غير على خاطركم، وكنشكركم بزاف على الثقة اللي كتوضعوا فينا. تبارك الله عليكم.